الاقتصاد التقليدي. الاقتصاد التقليدي يعتمد على العادات والتقاليد والمقايضة، غالبا ما يكون مجتمعا صغيرا مثل القبائل أو القرى، حيث يزرع الناس ويصيدون ويصنعون السلع بأنفسهم ثم يتبادلونها مباشرة. المهن غالبا تنتقل بالوراثة، فإذا كانت عائلتك مزارعة ستصبح مزارعا. هذا النظام مستقر لأنه يكرر نفس العادات، لكنه يعيق التطور والتقدم. عادة لا يوجد استخدام واسع للنقود، والابتكار محدود لأن القرارات مبنية على ما جربته الأجيال السابقة. الاقتصاد الموجه المخطط في هذا النظام، الحكومة تتحكم بكل شيء تقريبا: ماذا ينتج، الكمية، السعر، ومن يبيع. المثال الأشهر هو الاتحاد السوفيتي. يمكن للحكومة توجيه الموارد بسرعة لبناء مشاريع ضخمة أو مواجهة أزمات، لكن العيوب كبيرة: البيروقراطية، نقص الحافز لدى الأفراد، وإنتاج غير متوازن. غالبا يعاني المواطنون من ندرة بعض السلع. الاقتصاد الحر، اقتصاد السوق. الاقتصاد الحر يترك القرارات للأفراد والشركات حسب العرض والطلب. الأسعار تعمل كإشارات: إذا ندر شيء يرتفع سعره ويحفز الإنتاج. الشركات تنافس بعضها على تقديم الأفضل والأرخص، مما يخلق ابتكارا مستمرا، لكنه قد يؤدي إلى تفاوت كبير بين الأغنياء والفقراء. وقد يتجاهل الخدمات الاجتماعية مثل الصحة أو التعليم إذا لم يكن هناك تدخل حكومي. الاقتصاد المختلط يجمع بين السوق الحر وتدخل الحكومة. الأعمال حرة، لكن الدولة تضع قواعد، توفر التعليم والصحة، وتعيد توزيع الثروة عبر الضرائب. مثال: معظم الدول الأوروبية مثل السويد. الميزة أنها توازن بين الكفاءة الاقتصادية والعدالة الاجتماعية، لكنها تحتاج إدارة دقيقة لتجنب البيروقراطية. الرأسمالية تركز على الملكية الخاصة والربح. الفرد أو الشركة يمتلك الإنتاج ويقرر الاستثمار، يحفز الابتكار والتنافس، ويخلق ثروة كبيرة. لكن بدون تنظيم يمكن أن يظهر استغلال العمال والفجوة الاقتصادية بين الأغنياء والفقراء. الاشتراكية تملك الدولة أو المجتمع الصناعات الكبرى وتوزع الثروة بشكل أكثر عدلا. الهدف: توفير الاحتياجات الأساسية للجميع: الصحة، التعليم، السكن. يقلل الفوارق الاقتصادية، لكنه قد يقلل من الحافز الشخصي على الابتكار والإنتاج. الشيوعية نموذج متطرف من الاشتراكية، حيث الملكية عامة ولا توجد طبقات اجتماعية. النظرية تقول: كل شخص يساهم بحسب قدرته ويأخذ بحسب حاجته. في الواقع، التجارب التاريخية أدت غالباً إلى سيطرة مركزية وبطء اقتصادي، رغم تحقيق بعض العدالة الاجتماعية. الاقتصاد الإسلامي يعتمد على مبادئ الشريعة، مثل تحريم الربا وتشجيع الزكاة والتجارة العادلة. الهدف: تحقيق العدالة الاقتصادية والالتزام بالقيم الأخلاقية، مع ضمان الإنتاج والربح بطريقة شرعية. الاقتصاد التعاوني. الشركات مملوكة للعمال أو العملاء. الأرباح توزع بشكل عادل بينهم. يشجع المشاركة والمسؤولية الجماعية، لكنه قد يواجه صعوبة في التوسع بسرعة أو المنافسة مع الشركات الكبيرة. الاقتصاد القائم على الموارد يعتمد على إدارة الموارد الطبيعية بشكل مستدام، مثل النفط أو المياه أو الغابات. الهدف: الحفاظ على الموارد للأجيال القادمة، لكن يحتاج تخطيطا دقيقا لتجنب الهدر. الاقتصاد الرقمي أو الاقتصاد الحديث يركز على التكنولوجيا والبيانات والابتكار الرقمي. يشمل التجارة الإلكترونية، العملات الرقمية، والاقتصاد التشاركي مثل أوبر وإير بي إن بي. يتميز بالنمو السريع، لكنه يحتاج قوانين حديثة وحماية البيانات. أنظمة مختلطة أخرى كثير من الدول الحديثة تمزج بين عدة أنظمة لتحقيق التوازن بين النمو الاقتصادي والعدالة الاجتماعية. يمكن أن تحتوي على عناصر من السوق الحر، الاشتراكية، الاقتصاد الإسلامي، أو التعاونية.